ايوه. يا الله يا الله دخيلك وهو موعده. تأخرت عليك؟ لك شو تأخرت عليك ولك عادي؟ لك 3/4 الساعة. طيب. موعد 2 جاي لي 2:55. عجقة سير وطوشة. طلبت قهوة ماشي. طالب قهوة، هلا بنجيب لك قهوة، روق نتفة. شو هالطوشة على الطريق؟ تفضل. ايه؟ شو هيدا؟ شو هالمنظر؟ شايف من المنظر؟ ليه محروق هيك؟ يا خي من البحر، شو ليه محروق؟ ما استعملت شيء؟ حطيت شيء؟ ما حطيت اكلير قبل ما انزل. شو حطيت؟ اكلير. شو اكلير؟ شو اكلير؟ اكلير حماية يعني. écran؟ شو ها écran؟ écran؟ ليه؟ حطيتها ونزلت على البركة سبحت. ايه بس لازم تحط شيء ثاني بعد. حطيت شوية 40 كمان. هذا بيقولوا قال بيسحب بيمتص. 40؟ ال 40، ايه ال 40 هذا اللي بيسحب الجزر يعني. carotte. شو هي؟ carotte، carotte. carotte، ايه. سعاد carotte العشة. عسلامة. بعدين انا بنزل بسبح بالبركة عادي لها. بالبركة؟ على الغميق، بحط ال goggles وبنزل. شو بتحط؟ يا لطيف على ال goggles، بتطلع هيك تحت المي. لحظة لحظة لحظة، بركة مرقت لك اياها. ايه. شو ال goggles؟ ال goggles هول اللي بحطوه هناك. goggles، goggles. هول هن هول العوينات اللي بتحطهم وبتنزل فيهم اسمهم goggles. طيب المهم هلا هديك goggles.com. إيه علينا وعلى القصة. ياهو. هلا ما بدي اوصيك، بدك تجيب لي ال CV تبعه هذا. اي CV؟ هذا ال CV العتيق بدك تنسخ لي اياه. تبع CD؟ CD تبع كريس برجر. مين كريس برجر؟ شو غنية عادي؟ كريس برجر هذا اللي بيغني، عنده غنية اسمها Lady in the Robe، مدري شو هي. Lady in the Robe؟ Lady in the Robe اسمها؟ Lady in Red. Lady in Red، شو red يعني؟ احمر. ايه هي روب احمر بتكون لابسه، ما هي بتكون لابسه روب احمر. ما اسمه كريس برجر. اسمه كريس برجر معروف، شو بك؟ اسمه كريس دوبرج. لا ما اسمه كريس دوبرج، مدري شو هي. المهم طيب غلطنا بهالحرف، ليه بتفنجر عيونك هيك فينا بتصير؟ انت ما رح تتعلم لغة انجليزي وتخلصنا؟ ما مجرب لاقي معهد بعلم اللغة تبعيتك، ما عم لاقي. شو؟ شو؟ كوت اورفوار. هاي. شو كوت اورفوار؟ الحق الكوت اورفوار لقلك، الحق. شو كوت اورفوار؟ حلقوا لهم البرازيل 3. كوت ديفوار. كوت اورفوار اسمه. كوت ديفوار. ما قالوا لهم bye bye. شو لك؟ قوي. بس هني ابطال كرم، هني ابطال. بتعرف بشو؟ شو؟ بلعبة الفول سات. هول شو فول سات؟ هول اخذوها للبطولة تبع الناشئين، الفول سات هيدي انت شو بك ولا كانه لك علاقة بال football؟ ليه انت هيك راسك بيصير فول سات؟ يعني هيدي اللي القاعات اللي بيلعبوا فيها فوتسال. فول سات اسمها. فوتسال. ايه هي. ما انت بتلعب فوتسال؟ إيه، ما انا اول ولا ما انا ال catch تبعي ميجي catch؟ له اول ما له اخر. شو catch؟ الزخور. دوري. دوري. ايه شو catch؟ هو coach، coach. المدرب. coach. ال catch شو catch؟ catch اللي بيلقط شيء. ايه هو المدرب اللي بيلقط اللعيبة اللي بيمسكهم. انا ما عمل لك هيك عن عبث القصة. ليك هالحكي، ليك شو عم يحكي. لك روح انت. بعدين عشو عم بيضل يسالني؟ عشو بضل عتلان همه لهذا روني هذا المعلق؟ شو الظاهر مع الانجليز؟ بضل عتلان همه، بضل يسال عنه وين روني وين روني وين هو روني؟ اسمه وين روني؟ ما هو قدامه عم يلعب بالملعب. لك هو اسمه وين روني؟ هو اسمه الاولاني. ايه وين؟ عم بقول انا بضل اقول له وين روني وين روني، ما هو قدامك. طيب وهداك رقم 8 لمبا. مين لمبا؟ الانجليزي. لامبارد. لامبارد هذا اللي هو. هذا اليوم كده عم تتابع football انت؟ انا عم تابع football، انا ما حارق لي قلبي الا هذا how are you الحارس. مين how are you؟ يا لطيف كيف شلوا. مين how are you؟ طرقوا 3 kick. شو 3 kick؟ Free kick. Free kick. Free kick. Free، حركوها 3، 1 2 3 وشاط. ما بغشك انا عادي. لازم انت يعرف فيك بلاتر ضروري. شو هو؟ بلاتر هذا صحن يومي هذا يعني؟ هذا رئيس اتحاد الفيفا. الفيفا؟ فيفا ايه. شو الفيفا بيقولوا لها، مش فيفا. فيفا. فيفا بيعملوا لها فيفا. ماشي. شفت لي اياه هلا ل how are you؟ مين how are you؟ How are you هذا الحارس تبع امريكا. جون هاورد. هاورد، هاورد. اسمه تيم how are you؟ تيم how are you؟ تيم how are you؟ شو طيب. بدك هلا؟ انت شو بدك؟ انت ليه ما بتتعلم انجليزي وبتريحني من كل هالقصة؟ خلص. وليه بتكسر لي مقاديفي وبتصير تتمسخر علي وبتشوفني طالع طالع تبي تكسر لي مقاديفي؟ ليش هذا دفاع البرازيل شو؟ هذا حرام سمير رميس خلص راح. مين سمير رميس؟ هو الدفاع. راميريز. راميريز، راميريز اخذ يا حرام كارتين صفر، حطوا له، ما شفتك كيف كتبوا له اياها؟ شو؟ Mister next match طرقوه اياها. Missus، Missus. Mister next match. Missus next match. Missus للمرأة بيقولوا لها Missus next match. شو خص هاي بهاي؟ هي يعني معناته ما بتلعب، ما اذا زلمة بيحطوا له Mister next match. لا روح انت، روح انت، روح انت. لك واحد مثلك بيروح لك الحكي. لا بقى بدي لا كليسبرج ولا بدي هذا شو اسمه تبعك. لك الموديل ليه؟ ايه احسن من موديلك.